السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم يوسف برو في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نستمر في الشرح ديال لوبتيك جيومتريك بالنسبه للناس اللي تيقراو في لافاك، خصوصا لي سي ام بي سي او لي سفيتي سيمستر 2. يعني في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا واحد البارتي في لوبتيك جيومتريك اللي هي واحد البارتي اللي هي سهله جدا. المهم ما فيها صعوبه ما والو. المهم هاد لابارتي هي لو ميغوار بلون. لو ميغوار بلون يعني غادي نعرفوا اول حاجه، غادي نعرفوا الديفينيسيون ديال لو ميغوار بلون، غادي نعرفوا كيفاش نرسموا ليماج و لوبجي رييل، ليماج فيرتوييل، وغادي نعرفوا ما معنى لوبجي رييل و لوبجي فيرتوييل. يعني اول حاجه غنشوفوها ان شاء الله يعني الديفينيسيون ديالو. On appelle miroir plan une surface réfléchissante parfaitement plane. يعني هاد الميغوار بلون هو واحد لا سورفاس اللي هي ريفليشيسونت، يعني تتريفليشي داك لا لوميير اللي تضرب فيها، تتريفليشيه كامل. يعني داكشي علاش كتسمى بارفيتمون بلان، تتكون بارفيتمون بلان، يعني تتكون بلان. المهم تتكون بلان، تتكون مستوائيه بحال ما هكا. يعني لا ديفينيسيون ديالو اون ابيل ميغوار بلون اون سورفاس ريفليشيسونت بارفيتمون بلان، يعني تتكون بارفيتمون بلان، تتكون مستوائيه. تكون فيها دو فاس، يعني واحد لا فاس. هذا عفوا ها هو الميغوار. هذا اللي الفوق هو اللي تيتسمى سورفاس ريفليشيسونت، وهذا اللي لتحت سورفاس نون ريفليشيسونت. يعني هاد لا سورفاس يعني الى جا الضوء من هنا تيضرب فيها وتينعكس، ولكن هادي العكس. هذا هو اللور ديال الميغوار. يعني كما قلت لكم لو ميغوار بلون هو واحد الميغوار اللي هو اون سورفاس ريفليشيسونت بارفيتمون بلان. هذا هو التعريف ديال لو ميغوار بلون. دابا غندوزو التمثيل ديال واحد لوبجي. الا قال لك مثلا مثل ليا ليماج ديال هاد ا باستعمال لو ميغوار بلون، شنو تدير نتايا؟ تتمشي مثلا ها هو ا، تدير هكا. يعني الا جا هكا هذه هي اي، اون فوا تيضرب في الميغوار تيتريفليشها ديريكت، تيمشي ديريكت لهنا. هذه هي لوي. هذا هو لوبجي، يعني تيضرب هنايا، تيضرب في الميغوار وتيمشي بحال الشمس. تضرب الشمس مثلا لا سولي، تضرب في الميغوار وتتريفليشها، يعني تتنعكس ديريكتومون. ولكن الا قال لك مثلا بين ليا ليماج ديال هاد ا، شنو تدير؟ تتمشي لهنايا، هاد الخط اللي نعكس تتمددو، تدير ليه لا برولونجمون بنقاط هكا. هذه هي ليماج ديال ا. هاد ا اوبجي رييل، ولكن هاد ا بريم هي ليماج ديال هاد ا. الا شفتو مددنا هاد الخطوط، يعني اي حاجه مددتي ليها الخطوط تتسمى ايماج فيرتويل. يعني الا لقيتيها بهاد النقاط المتقطعه تتسمى ايماج فيرتويل. الا شفتو نشوف واحد الحاجه اخرى اللي هي لا غولاسيون دو كونجيغيزون ديال الميغوار بلون. الا شفتو ا و ا بريم سيميتريك بارابور على ميغوار بلون، يعني هاد لا ديستونس تيقال هاد لا ديستونس. يعني نديرو واحد لا نوت، واحد لو بوين هنا، عفوا هاد لو بوين هنايا غنسميوها اش. يعني ا اش تيقال ا بريم اش، ولا ا اش تيقال اش ا بريم. يعني في هاد غير واحد الحاجه اللي خصكم تردوا ليها البال في لوبتيك. يعني درتي مثلا ا اش خاصك دير ديريكتومون اش ا بريم. الا مثلا درتي ا اش ودرتي ا بريم اش راه شي حاجه هذيك. المهم لا غولاسيون دو كونجيغيزون ديال لي ميغوار بلون هي ا اش اتيغال اش ا بريم. هذه هي لا غولاسيون دو كونجيغيزون. من الناس استنتجنا هاد لا غولاسيون دو كونجيغيزون من خلال هنايا A et A' sont symétriques par rapport à le miroir plan. Donc, la distance AH égale à la distance HA'. C'est la même. يعني هاد la distance
لا ميم بحال ديال هادي. المهم هذه هي لا غولاسيون دو كونجيغيزون. يعني اون فوا قال لك رسم ليا، تعطيك مثلا هو تعطيك واحد لوبجي وتقول لك رسم ليا ليماج ديالو الميغوار بلون، هذاك هكا تدير هاد السطر هكا، تغيفليشي هنايا هادي اي. المهم تيرجع تغيفليشي يعني تينعكس. وانت شنو تدير الا بغيتي ترسم ليماج؟ تدير هاد النقط المتقطعه، يعني تدير هاد النقط المتقطعه تلقى ابريم، بحيث هاد لا ديستونس هي هادي في الميغوار بلون. وخاصك تحترم هاد الرمز، يعني الا درتي اش تتساوي اش ابريم، ولكن الا درتي اش راه ديفيرونت ابريم اش. يعني من هنا لا، الا درتي هذا هو المنحى الموجب يعني خاصك تمشي ديما في المنحى الموجب. الا درتي مثلا اش خاصك دير ابريم اش. كنتمنى تفهموا هذه القضيه. غندوزو دابا لواحد الحاجه اللي هي مهمه اخرى، غنشوفوا ما معنى لوبجي رييل و لوبجي فيرتويل. L'objet réel, quand des rayons lumineux sont réellement issus de cet objet. يعني إلا لقينا داك لوبجي بلي غايو اللي هما غيلمون، يعني بحال ما هنايا، بحال إلا لقينا واحد لوبجي هنايا لقيناه بهاد لي غايو ليمينو اللي هما غيلمون، يعني يعني ماشي هما نقاط متقطعة. تنتمنى تفهموا هاد الحاجة. وحاجة أخرى، لوبجي فيرتويل، سيت اوبجي il intersection du prolongement des rayons lumineux. هذا هو الفرق ما بين لوبجي رييل و لوبجي فيرتويل. تا ليماج رييل و ليماج فيرتويل راه لا ميم شوز. يعني باش انك تقول لوبجي فيرتويل يعني خاصك تمدد هاد السطر هادو، خاصك تمددهم بنقاط متقطعه. الا لقيتي اي حاجه سواء لوبجي فيرتويل ولا ليماج رييل ولا ليماج فيرتويل عفوا، الا لقيتيها بهاد النقط المتقطعه او البرولونجمون ديال هذا اللي انعكس، يعني تتسمى ليماج فيرتويل. يعني هذا هو الفرق ما بين لوبجي فيرتويل و لوبجي رييل. غير واحد الحاجه كما قلت لكم، خاصكم تحترموا هاد لا غولاسيون دو كونجيغيزون وتعرفوا باللي في الميغوار بلون لوبجي سون ايماج سون سيميتريك بارابور ا ميغوار بلون. يعني هاد لا ديستونس كتساوي هادي هي فاش تنستنتجو لا غولاسيون دو كونجيغيزون. الى هذا وصلنا لنهايه الفيديو. تنتمنى يعجبكم هذا الشيء، وتنتمنى تدعمونا وتساندونا، وما تنساوش تعابوناو في لاشين وتفعلوا زر الجرس. وشكرا.